الامريكي في بيفرز عقلك، قال شايف حالك شغل مهمة ومثلك ما رح يخلع. ركز baby سمعني منيح وافهم شو رح اقلك، سكت كتير وطفح الكيلو هلا انا رح دلك. اضوء اطفي خلصنا بكفي تشرشحنا بمعرفتك، راسك كبر الغبع مع قلبك شاطر رح زقفلك. يلا يا بوبو سير وعلي لقلك بعد ولا تقلي.